السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. مرحبا بكم في قناه كلثوم ورسام مع وصفه جديده وفيديو جديد. وصفه ديال اليوم هي يعني غريبه، اللي هي كما كتشوفوا غتكون غريبه زوينه ولذيذه في نفس الوقت، فكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كنتمنى لكم فرجه ممتعه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو مع الطريقه والمقادير في نفس الوقت. هنايا اول حاجه عندي 2 بيضات، عندي هنا واحد شويه ديال الملحه، عندي هنا كاس ونص ديال السكر. هنا بالنسبه للكيسان كما كتشوفوا راه غير الكاس صغير ديال الاتاي، يعني ماشي كاس العنبه. وعندي 2 ديال الكيس ديال الفاني، المهم كل واحد فيهم راه فيه 8 غرام. هنا كنخلط هذاك البيض مع داك السكر وداك الفاني باش حتى كيذوب لنا داك السكر مزيان. المهم تنخلطوهم تناخذوا وقتنا في التخلاط باش هكا ما يبقاش لنا داك السكر متكتل هكا في التحت. وغادي نضيف الكاس الاول ديال الزيت وغادي نخلط مزيان. من بعد غنضيف الكاس الثاني صافي. غادي نبقى نخلط مزيان حتى غادي نسجموا مع هاد المكونات كلها مع بعضياتهم. يعني كتشوفوا حتى اللون راه تبدل، يعني مبقاش ابيض. هنايا غادي نزيد واحد الكيس ديال الفلون ديال الفاني. انا غادي نضيف هنايا واحد 2 معالق كبار ديال هذا الفول السوداني اولا الكاوكاو مطحون، يعني كما كتشوفوا راه مطحون مزيان. ومن بعد هنا غادي نضيف واحد 2 معالق كبار ديال الزنجلان. المهم هاد الزنجلان غير بغيت نضيفوه لانه حيت كتعجبني ديك العضه ملي كتعض هكا في الغريبه وتحسي بشي حاجه يعني كتكون كتقرمش لداخل ديالها. هنا كيبقى هذا غير اختيار كما قلت لكم. صافي هنا كنخلطوا مزيان هاد المكونات كلها مع بعضياتها. بما انا راه ما كثرش، درت غير 2 المعالق اللي درت. هنايا كنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. هنا غادي نضيف الخميره. هنا بالنسبه للخميره عندي دايره هنا 16 غرام في هذه الباكيه، واللي بغى واللي عنده واللي كاينين الاخرين دوك الحمرين فهادوك غادي ديروا 2 منهم، يعني كل وحده فيهم راه كتوزن 8 غرام. هنا صافي غادي نبقى نجمع العجينه حتى غادي نجمعها مزيان. بالنسبه للعجينه كتبقى رطبه وفي نفس الوقت ما كتكونش قاصحه، وما تكثروش عاوتاني الطحين بزاف باش ما تقصحش لكم، وما تخليوهاش ثاني عاود كتلصق بزاف، حيت الا خليتو كاع كتلصق راه غادي شويه غادي تعذبكم في اليد، وفي نفس الوقت ملي غادي تحطوها غادي تسيح بزاف. فاللهم تخليوها شويه تكون رطبه وفي نفس الوقت ما تكونش لا قاصحه ولا رطبه بزاف. فالمهم الشكل ديالها كان هو بحال هكذا. فهنا المهم كما كتشوفوا غادي نشكل على شكل غريبه، وغادي ندهنها بالبيض ديال البيض، وغادي نديرها في كاوكاو مهرمش كنفندها فيه. المهم في هذه الاثناء درت الفران كيسخن. انا بالنسبه للفران ديال غير فران عادي، فراه درتو كيسخن حتى غيسخن. من بعد ملي غادي ندير الطاوه فغادي نقص عليه شويه الفران باش طيب ليا كامل مزيان من الداخل. ايوا صافي من بعد ما طابت كانت على هذا الشكل هذا، يعني راه كتجي هكا مشقوقه كما كتشوفوا، وصافي المذاق ديالها كتجي زوينه وكانت ديال حلوه اولا غريبه. فكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. يعني غريبه رخيصه، يعني ما فيهاش يعني شي تكاليف اللي هي شويه يعني غاليه، وفي نفس الوقت يعني شو تقريبا الكميه اللي كتعطي يعني راه تقريبا شي 60 حبه اللي خرجت ليا. وكنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. وانا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب او من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى لكم التوفيق للجميع. نقول لكم السلام عليكم.